افلام وثائقيه، تاريخ صنعه، تاريخ فنون، تاريخ صناعه السينما. انا مره اتفرجت على فيديو مثلا وثائقي كان بيتكلم عن تطوير الموضه على مدار السنين، ومره اتفرجت على فيلم وثائقي كان جايب الناس بتاعت زمان وبيسالهم في الستينات تقريبا، وبيسالوا الستات ايه رايك في اللبس المفتوح ده؟ قالوا إيه ده قله ادب وعيب. ايه ده؟ كان قله ادب وعيب ليه دلوقتي بقى شيء عادي، ما بقاش مستغرب زي زمان. واجانب في من الممتعه والحاجات اللي تغذي العقل ان انت تتفرج على ملخصات الكتب سواء معموله في فيديو زي على اليوتيوب. في قناه اسمها اخضر، الابلكيشن بتاعهم اخضر، وكان في ويب سايت انا كنت مشترك فيه كان بيبعت لك ملخصات الكتب تقراها، بدل ما الكتاب تقرا 200 300 صفحه قريت 20 30 صفحه في معلومات عامه. ده بيخلي عندك ثقافه. انا ممكن اكون شاطر بس مش مثقف. يعني انت لما تقارن الشخص المصري بالشخص الامريكي، ايهم اكثر قراءه؟ المواطن الامريكي. قراءه المواطن الامريكي، ثقافه المواطن المصري. طب ليه المواطن المصري اكثر ثقافه؟ ايا كان هو مين هتلاقيه على الاقل بيسمع الراديو. عنده درايه اكتر. خلاص، عنده بيسمع الراديو، بيشوف الاخبار بيحصل ازاي، بيتفرج على التلفزيون وهو قاعد على القهوه، ممكن يتفرج على برنامج اخباري وهو قاعد في قعدات بيقعدوا يحكوا مع بعض في تفاصيل. فعندهم انا فاهم انا فين، يعني هو مش مغيب. فهو حتى لو لا يقرا ولا يكتب فهو شخص مثقف عن شخص له راي. فممكن هناك يكون بيقرا كتير بس هو مش مثقف في الموضوع اللي هو فيه. يعني انت لو سالت هناك في حاجات لا هو ما يعرفش. انا ما اعرفش اكتر من ده. تنوع في الثقافات. افلام وثائقيه، تاريخ صنعه، تاريخ فنون، تاريخ صناعه السينما. انا مره اتفرجت على فيديو مثلا وثائقي كان بيتكلم عن تطوير الموضه على مدار السنين، ومره اتفرجت على فيلم وثائقي كان جايب الناس بتاعت زمان وبيسالهم في الستينات تقريبا، وبيسالوا الستات ايه رايك في اللبس المفتوح ده؟ قالوا إيه ده قله ادب وعيب. ايه ده؟ كان قله ادب وعيب ليه دلوقتي بقى شيء عادي، ما بقاش مستغرب زي زمان. واجانب في من الممتعه والحاجات اللي تغذي العقل ان انت تتفرج على ملخصات الكتب سواء معموله في فيديو زي على اليوتيوب. في قناه اسمها اخضر، الابلكيشن بتاعهم اخضر، وكان في ويب سايت انا كنت مشترك فيه كان بيبعت لك ملخصات الكتب تقراها، بدل ما الكتاب تقرا 200 300 صفحه قريت 20 30 صفحه في معلومات عامه. ده بيخلي عندك ثقافه. انا ممكن اكون شاطر بس مش مثقف. يعني انت لما تقارن الشخص المصري بالشخص الامريكي، ايهم اكثر قراءه؟ المواطن الامريكي. قراءه المواطن الامريكي، ثقافه المواطن المصري. طب ليه المواطن المصري اكثر ثقافه؟ ايا كان هو مين هتلاقيه على الاقل بيسمع الراديو. عنده درايه اكتر. خلاص، عنده بيسمع الراديو، بيشوف الاخبار بيحصل ازاي، بيتفرج على التلفزيون وهو قاعد على القهوه، ممكن يتفرج على برنامج